ما كملنا مع الشاف جميله الكلاص واللاير كيك. دابا غادي ندوزو لبلاطو بريستيج. لي بلاطو بريستيج اشنو غادي يكون فيهم هاد البلاطو؟ هاد لي بلاطو بريستيج غادي يكونوا فيهم 6 ديال الشكيلات بريستيج. غادي يكونوا مودرن، شي حاجه مودرن وشي حاجه بريستيج، شي حاجه بلديه فاصون مودرن وشي حاجه بريستيج. غادي نخدموا 6 ديال الاشكال اللي غادي يجيو في الاستفاده البلاطو بشكل طولي. حنا غادي نشوفوا ان شاء الله. وتصاوبات معكم الشاف جميله. تبارك الله. دابا ما عليك غير تفرجي في الشاف جميله وتخدمي بعينك مغمضين. ان شاء الله نتمنى يكون هذا الفيديو يعم بالفائده عليكم كاملين. نتمنى هذه الوصفات تكون في المتناول ديالكم، واكيد فهي ناجحه 100%، لان هذا الشيء هو باش كنخدموه، هو داكشي اللي تنقريو لي ستاج. ربي يخليك. وعلى بركه الله غادي ندوزو المقادير مع الطريقه. شنو هو الشكل الاول اللي غنبداو به؟ الشكل الاول اللي غادي نبداو به غادي نبداو ببريستيج شابو كراميل. كيتحضر من جوج ديال لي بريباراسيون. عندنا لا باز اللي هي النوغا، وعندنا الشابو اللي هو غادي يتصايب بالكراميل. الوغ بالنسبه لا باز غادي نعطيكم واحد لا غوسيت ديال واحد النوغا اللي كتجي بروفيسيونيل ساهله وبوغ لي كوموند. اي سيده تخدمها في الدار، اي سيده تخدمها فوالا. ما كاين لا طيب الكليكو، حيت هذاك التطياب ديال الكليكوز وهذا شي مرات البنات كتقصح معاهم النوغا. فوالا هذه كنعجنوها تنخدموها تنخزنوها سواء في الكونجيلاتور سواء في الثلاجه، وقت اللي بغيتوها غير ما تبقاش في الثلاجه مده طويله، حيت الزبده كتريح فيها. يعني الا كنت غادي نحتاجها على مده طويله كنحطها في الكونجيلاتور، وقت اللي بغيت كناخذ الكونتيتي اللي انا محتاجه بها. كتخليها في الكونجيلاتور طيبه لا خضراء هكا كنعجنها خضراء وكنكونسيرفيها. الا كنت كنحتاجها دي كونتيتي صغار كنبقى كل مره نجبد شويه. شنو غادي نحتاجو؟ اذا بالنسبه لاشنو غادي نحتاجو 300 غرام ديال اللوز كونكاسي، وعندنا 200 غرام ديال السكر كلاصي اللي تيكون مغربل، عندنا 100 غرام ديال الزبده. من طبيعه الحال كنخدموا بزبده سبيسيال، زبده ديال الابار، وعندنا 100 غرام ديال الجلوكوز. اذا كناخذوا دائما الباسين اللي غادي نخدموا فيها الخليط، كنديروا فيها نعبروا فيها لي زانغريديون ديالنا وكنعجنوهم بهذه الطريقه. السكر كلاصي والزبده والجلوكوز وكنخدموهم بحال غادي نخدموا اون بات سابلي. وبالنسبه لهاد الكونتيتي اللي عندنا 300 غرام ديال اللوز كونكاسي كنديروها سواء ايفيلي سواء كونكاسي، سواء كنخلطوا ما بين اللوز كونكاسي وهذيك 300 غرام كنديروا 200 غرام ديال اللوز مع 100 غرام ديال لي فروي كونفي. مثلا 150 غرام كنديروا 100 غرام ديال اللوز مع 50 غرام ديال لي زيكورس دورانج، القشور ديال الليمون معسلين. ممكن اللي هذا المهم هاد الكونتيتي فوالا. هاد الكونتيتي ديال 300 غرام كنبقاو نلعبوا، نقدر نديروا الزراره علاش لا، كنبقاو نلعبوا بها كيف ما بغينا. واخا جميله. غادي نعاودوا المقادير. عندنا 300 غرام تاع اللوز كونكاسي، لكم الاختيار سواء ايفيلي سواء كونكاسي سواء زنجبيل سواء الزراره سواء اللي بغيتو مع اللوز ياك. وسكر كلاصي شحال درنا؟ عندنا 200 غرام ديال السكر كلاصي، عندنا 100 غرام ديال الزبده و100 غرام ديال الجلوكوز. كنخدموها بحال هكا. دونك دابا داك العبار تاع الزبده النص ديالو سكر كلاصي النص الاخر جلوكوز. فوالا الا بغينا نخدموا غير كونتيتي صغيره كنبقاو نتحكموا في الكونتيتي اللي حنا بغينا نخدموا. بغينا ندوبلو كاع لي زانغريديون كندوبلوهم وهي راه كتبقى عندنا. كيف قلت لكم الا كانت تبقى في الثلاجه ما تكونسيرفاش مده طويله، لان الزبده ما كتبقاش محافظه على لوغو ديالها. هادشي حتى ديريه حتى في ليكور فوالا. من طبيعه الحال الوغ منين كتخدم الزبده من طبيعه الحال خصها تكون ا تمبيراتور امبيونط، يعني تكون بحراره المطبخ. وكنضيفوا عليها هاد 300 غرام ديال اللوز كونكاسي اللي حنا كنبقاو بغينا نزيدوا لي فروي كونفي لي زيكورس دورانج الجانجومبر معسل، نديروا مثلا الاناناس المشماش باش ما بغينا نخدموها كنخدموها. هنا عندنا اللوز راه مسلوق ومفسخ لا مسلوق كونكاسي مصايباه الراسي، يعني اوليو باش كنشريو كنصايبو. بالنسبه للسيدات تاخذ اللي بغات تشري اللي بغات تصايبو في الدار. دابا تبارك الله السيدات كاع اللي عندهم لي غوبو في الدار وتيعرفوا يخدموه وماشي اشكال. واخا يكون كونكاسي غليظ ولا رقيق كتخدم. تبارك الله عليك. الله يبارك. المهم على ما جمعات وناخذوا السيليكون فاش غادي نديرو غادي هذا ياك فوالا. غادي ناخذوا هذا السيليكون ديال الدولار، راه معروف عند البنات كاملين كيعرفوه. وحتى بالنسبه تيكون رقيق اللي تيبيعوا المواد الحلويات وتيبيعوا الماتيريال الحلويات راه عندهم.
فوالا كتجمعها هذيك الساعه فوالا. الا كنت كيف قلت لك غادي نخزنها في على مده طويله كنقسمها على حساب لي كونتيتي اللي انا كتكون الخدمه كثيره تخدمها هكا فوالا وتبقى، ولا نديرها في السطيله الا كنت كنخدم بها يوميا كتبقى فوالا بهذه الطريقه. وكناخذ كويرات بهذه الطريقه وكنحطهم في اي شكل بغيت، في اي بريستيج نقدر ندخلها. قربي لهم الكره باش يشوفوها. فوالا كره صغيره هذا الحجم هذا، و تنخدموها وتنديروها كويرات صغيره. صافي كندخلوهم الفران، ندخلوهم الفران يطيبوا. الجهد اللي غادي يبان لينا اللوز تحمر، كان فوغ فونتيلي ولا فوغ ديال الفران ديال الضو كنديروا 160 دوغري 150، كان فران ديال الغاز عادي كنشعلوه الفوق لتحت على عافيه مهيله بحال كنطيبوا الصابلي باش اللوز يطيب محمر ما يطيبش محروق. سمحي لي كنسولك بزاف حيت كنلقاو الاسئله لا مرحبا ناخذوها من عندك. لا مرحبا اي حاجه بغيتو دابا غادي تبقى حتى تكمل الشاف جميله في ليمون وندخلوا الفران وندوزو للمرحله المواليه. هنا غادي ندوزو لا بريباراسيون ديال لا غاناش. غادي نديرو غاناش ديال الكراميل اباز دو كراميل. اذا باش نصايبوا الكراميل ديالنا كناخذوا واحد الكاسرول اللي تنسخنوها على عافيه اللي تكون مجهده، يعني فاش كتسخن لا كاسرول مزيان عاد كنقصوا عليها البوطه وكنبداو نديرو لو كراميل اسيك. اللي بغى اللي عجز باش انه يصايبو لا خاف ليه يتحرق ليه كيدير معاه واحد المعلقه د الماء ويخليه حتى كيتكراميليزا لو سوق على خاطر فوالا. ابار سا كنديرو بحال هكا لو كراميل اسيك. كتبقاي ديري شحال تاع سنيده هنا عندنا؟ عندنا 125 غرام ديال السنيده، كنبقاو كنديروها بشويه بشويه. من الافضل تكون سنيده رقيقه ما تكونش سنيده غليظه باش كتذوب في نيفو واحد، ماشي النص كيذوب والنص كيبقى قاصح. الوغ كنغطيو دوك البلايص اللي هما فوالا كنحطوا عليه سنيده حيت البلاصه فين تذوب السنيده بحال كيبرد كيسخن داك ملي كنزيدو السكر في البلاصه فين كتذوب السنيده كنعاودو نبردو داك لو سكر فوالا. وفي الاول فوالا وفي الاول دابا كنقصوا البوطه فوالا العافيه مهيله وكنبقى تنحرك غير لا كاسرول بحال هكا، ما نديرش لا سباتول في هذه المرحله هذه. في نفس الوقت غادي ناخذ لا كريم فريش ومن الافضل تكون كريم فريش كويسون وكنشعل عليها البوطه باش كتسخن، باش هذه هي اللي كنهرس بها الطياب ديال السكر. عندنا 150 غرام ديال لا كريم فريش كنشعلوا عليها البوطه باش كتسخن في نفس الوقت اللي كيطيب فيه الكراميل. هنا كنبقاو كنضيفوا البلاصه اللي كتبان لينا طاب فيها الكراميل كنزيدوا نضيفوا ليها السنيده باش كيطيب مقاد. بالنسبه للسنيده نعاود معكم راه عندنا 125 غرام تاع السنيده مع 150 غرام ديال الكريمه فوالا. والزبده شحال؟ عندنا 150 غرام ديال الزبده يعني مع 250 غرام ديال الشوكولا. دونك قد الزبده قد الكريمه 150 في 125 غرام سنيده في 250 غرام ديال الشوكولا. هاد الشوكولا نقدروا نديروه بلون، نقدروا نديروه اولي ونقدروا نديروه نوار. انا اختاريت اليوم انني نديرو اولي على حساب البلاطو اشنو انا مدخله فيه باش يكون تنوع. هنا والكراميل كيطيب وانا تنحرك الكاسرول باش يطيب متساوي شوف. وهنا ما نديرش السباتول في هذه المرحله، الا درت لا سباتول كيتكراميليزا لو سكر وكيتعطل الطياب ديالها. بزاف تاع الناس ما كيصدقش اليوم داكشي علاش خلينا حنايا نشدوا معاك الكراميل كامل حتى تكمليه باش يتبعوا غير هذه المرحله وغتجي يوليو يستعملوا في اي حاجه هذا الكراميل هذا. ما كنساش لا كريم فريش فوق البوطه، لا ما خصهاش دير ليبيليسيون غير كتسخن باش ما يكونش عندي داك لو شوك ما بين البارد والسخون وكيتجمع ليا هذاك الكراميل وشي فوالا كيتحجر هو كيرجع يذوب من بعد. مي شي مرات كيخلع الناس كيبان لهم انه صافي تجمع كيوليو كيحيدوه ويعودوا لا غوسيت. حتى عاوتاني الا زدنا كملنا الكراميل كملنا عليه الطياب بحال كياخذ داك المروره. الوغ حنا بغينا هذا لو كراميل يكون اللون ديالو بغا فاتح ما يكونش فونسي، حيت اون فوا كيولي اللون ديالو فونسي كيبدا كيعطي المروره في المذاق.
تبارك الله عليك. الله يبارك عنده كراميل ديالنا غادي. هنا راه انا ما تنحركش غير كنحاول انني نساوي نساوي بزاف كتسديها كنقاد بهذه الطريقه حتى كيبقى عندي غير شويه السكر والكراميل. باش كنعرفوه بدا كيطيب كيبدا كيعطيني واحد الدخان. اون فوا كيبدا يعطيني واحد هذا كنحبس عليه. هنا لا كريم فريش صافي سخنات. بالنسبه لهنايا ضروري الكاسوله تكون ثقيله. ضروري ضروري لي كاسرول ديال لا باتيسري يكونوا ثقال ويكونوا اينوكس ما يكونوش الومنيوم. هكذا علاش؟ لان الالومنيوم كيتوقع داك لوكسيداسيون ما بين لي سباتول والمعالق مع الالومنيوم وكتزرق لينا هذا اللون ديال لي كريم كيتبدل. كيف ما شفتوا ها هو راه داب الكراميل. دابا نقدر نبدا نحرك ما نخافش منه. كنبدا نحرك وكنحاول انني شتو ها هو بدا كيعطي الدخان. الا بان ليا مثلا العافيه مجهده شويه كنحاول انني نهزو من فوق البوطه باش كنستوبي داك لا كويسون وكيبقى غير كيطيب راسو لراسو مع داك السخونيه. راكم عارفين الكراميل اون فوا السكر كيوصل لانه يولي كراميل فراه وصل 200 دوغري وغادي طالع الفوق. اذا كنحبس على هاد البركه. هذا هو اللون اللي انا بغيت و جو في ديكوير افيك لا كريم فريش. لا كريم فريش ما تنزيدهاش في مره وديما تنبعد وجهي على البوطه. هذه استيس تاع الكراميل حتى لي سباتول. انا دابا راه خدامه بسباتول قصيره. بالنسبه للبنات مبتدئات خدموا ديما بسباتول اون بوا وتكون طويله باش يدك ما تحرقش. فوالا كاسرول كنكمل لا كونتيتي ديال كراميل اللي عندي. هنا بغيتو كراميل صالي كنزيد شويه د الملحه. بغيت ناروماتيزي بلا باطا كافي كنزيدها. بغيت ندير الكافي سولوبل كنزيدو قهوه سريعه الذوبان. يعني ديك النكهه اللي بغيت نزيد في هذه المرحله بغيت نزيد معاه شويه الزبده. فوالا شويه د البخاليني ديال مثلا معلقه كبيره د البخاليني د نوازيت ولا بخاليني د اللوز اللي بغيت. كنبقى نلعب بهذا الكراميل كيف ما بغيت في لي زاروم. يعني كل مره نخرج منه نكهه في شكل ممكن. هاي الا بغيت ندير ان غو ماروكان ندير كامل. فوالا ديما كنرجعوا تبارك الله عليك. من بعد شنو غنديروا؟ من بعد غادي نزيدوا الزبده. كلشي راه باقي مشى عليه العافيه باقي مشى عليه. فوالا حتى كيولي ليا كيعطي داك لا بريونس ديال الكراميل. اذا بعد ما موجد لينا هنا الكراميل مع لا كريم فريش كنطفيو البوطه تنزيدو الزبده خارج النار. خارج النار بيان سور اللي هي شحال الزبده كنا 150 غرام ديال الزبده. كنخليوها تذوب وكنزيدو الشوكولا نواغيش وكنخليوهم يذوبوا ومن بعد كنضربوا بالبغا. كنميكسيوهم بالبغا ولا بالميكسور باش ما كان ايفيتي انا يبقى عندي واحد الغران ديال لو سكر ما دابش واحد طريفه السكر واحد طريفه الشوكولا مثلا ما دابش. كنضربوا بالبغا باش نخرجوا فوالا ليس وكنخرجوا حتى لا بغيونس ديال الكاناش. فوالا كنخليوه دابا حتى كنحسوا بالشوكولا داب والزبده ديالنا دابت وكنعاودوا نحركوا وكنميكسيو بالبغا. صافي دابا غادي نخليوه على ما داب لينا الشوكولا والزبده ولا هذا ونميكسيو ونتلاقاو باش نكملوا باقي المراحل. اذا هذا هو الكراميل ديالنا من بعد ما ضربناه بالبغا ميكسيناه كيولي بهذه الطريقه كيجي معلق. كيف قلت لكم اللي بغى اروماتيزيه باش ما بغيتو اللي بغيتو. كنبقى هذا الكراميل كنخدم على حساب لي يقول لي انا مدخله في البلاطو. كنت خدامه بريستيج اخر فيه الكافي خدامه بريستيج اخر فيه مثلا الكراميل بلون ولا الكراميل هذا
الشوكولا بلون ولا نوار ما اللي هذا نستعملوا في الصابلي. اهم طبيعه الحال كوم اون كول كنلصقوا به الصابلي كنستعملوا بهذه الطريقه. الوغ كنقطعوا البوش بهذه الطريقه وكنجيو تنعمروا هاد لي بول هادو. بالنسبه للمول هو هذا هذا الدومي بالون اللي فيه 4. كاين دومي بالون اللي فيه 3 وكاين اللي فيه 4 فوالا حيت هاد ولاو فيهم بزاف د الماركات صعيب تعطيهم الريفيرونس. فوالا غادي نجيو نعمر هنا قياس. ما تعمريش كامل لا حتى الطريقه. فوالا كنكملوا في المولاج ديالنا. وواحد النصيحه معمرنا كنخدموا لي مول ديال السيليكون بحال هكا فوق الرخامه لان غادي نبغيو نهزوهم ديبلاسيوهم فوق بلاطو ولا هذا كيتخسروا لينا. اذا دائما بلاطو ولا بلاك شي حاجه لتحت عاد كنخدموا بحال هكا. دابا غادي ندخلوه لو كونجيلاتور نحسوا به يجمد وكنجبدوه وكنديموليو ديك الساعه كنكملوا لو دريساج ديالنا. داكور. دابا غندوزو للدريساج ديال شابو كراميل نكملوا الشكل ديالو. اذا من بعد ما طابت لينا النوغا كناخذوا هذا لو مول هذا ديال السيليكون كنحطوها فيه وكناخذوا هاد لي دومي بالون اللي دخلناهم الكونجيلاتور وجمدوا كنحيدوهم من لي مول ديال السيليكون كنحطوهم بهذه الطريقه كناخذوا انا كنخدم باطا كلاصي كناخذوا باطا كلاصي كندوبوها. بالنسبه للناس اللي ما تعرفوهاش فهي نوع من الشوكولا كندوبوها ناخذوا بوش يمكن لك تخدميها باي شكل بيضاء باي شكل على حسب كيف قلت لكم البلاطو. وكنجيو هنا تنعمروا عليها كتعمر كامله فوالا غير من الفوق هو غادي يهبط هذاك كتجي بحال شكل تاع الشابو هو هذاك لو كراميل راه كيلصق هنا فوالا بلاصه اللي بان ليا. يعطيك الصحه. المهم انا بديت كنستخرج الشكل خصنا نخليوها ونديروا الشابو. اييه كنخليوها حتى تجمد شويه غير كيشد يقبض الشوكولا في راسو ونقدر نزيبريه نزيكزاكي شويه بالشوكولا ولا نخليه بحال هكا صافي. هذا هو الشكل ديالنا ديال الشابو شوكولا ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل الاخر.